أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. لو لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن Subhanallah amma yushrikun.
هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض